أهلا بكم أصدقائي الرائعون. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. جاء كتاب عبقرية محمد ليظهر للبشرية كلها كم كان محمد صلى الله عليه وسلم رحمة حقيقية للعالم أجمع، وليس للمسلمين فحسب. كتاب عبقرية محمد للكاتب والأديب عباس محمود العقاد، كتاب رائع ستتوقف عنده كثيرا. الكتاب في مجمله يختار بعض جوانب العظمة في شخصية الحبيب صلى الله عليه وسلم، بل ويعرضها ويقارنها ببعض النماذج الفقيرة في الغرب، من تلك النماذج التي تتميز بالنجاح في جانب واحد أو اثنين على الأكثر، بينما يأتي محمد صلى الله عليه وسلم متميزا في كل تلك الجوانب مجتمعة. يقوم الكتاب بتقسيم حياة النبي صلى الله عليه وسلم كجوانب متميزة، ويناقش كل جانب بشكل مستقل، حتى أنك لا تشعر للوهلة الأولى التي تسمع فيها عن النبي صلى الله عليه وسلم. الكتاب ليس طويلا، فهو 160 صفحة، ولكنه كتاب ثري جدا، فهو للكاتب والأديب عباس محمود العقاد. وإليك نبذة عن هذا الكاتب العظيم. إنه الكاتب عباس محمود العقاد، صاحب الصوالات والجولات في حماية الشعر العربي، وقد كتب أكثر من 100 كتاب أثروا المكتبة العربية في القرن العشرين، وكان له مواقف صارمة مع كل محاولات تخريب وتشويه أسس وتراث اللغة العربية. وعلى الرغم من أنه لم يحصل إلا على شهادة الابتدائية، إلا أنه كان موسوعي الاطلاع، فقرأ في الأدب واللغة والتاريخ الإنساني وعلم النفس وعلم الاجتماع والثقافات الغربية وغيرها، لذا كان كاتبا عالميا وأديبا موسوعيا. ملخص كتاب عبقرية محمد. الكتاب في مجمله لا يسرد السيرة كما هو معتاد، ولكن يتعرض لبعض العناوين في شخصية النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يتحدث عنها بشكل مفصل. يبدأ الكتاب بمقدمة تتحدث عن قصة الكتاب، ومن أوحى للأستاذ العقاد بكتابته أول الأمر. الكتاب يتكون من 14 فصلا، يتناول كل فصل منهم جانبا بارزا من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، ويتحدث عنه مقارنا إياه في هذا الموطن بمن دونه من أعلام التاريخ. في ملخص كتاب عبقرية محمد نتعرض للكثير من الصفات التي صاحبت النبي صلى الله عليه وسلم في رحلته كإنسان، ثم في رحلته كنبي، منها علامات مولد. هذا الفصل يتحدث عن العالم في ذلك الوقت بشكل عام، وكيف أنه في انتظار حدث عظيم كي يحدث ويحدث تحول كامل لمسار البشرية كلها، وكيف أن هذا الحدث يحتاج إلى عناصر تتكامل مع بعضها، ولم تجتمع في ذلك الزمان والمكان إلا للنبي صلى الله عليه وسلم. عبقرية الداعي. ما هي المميزات التي أهلت محمد الإنسان ليكون محمد النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما هي الشمائل والصفات
التي ميزته ليكون هو النبي وليس غيره، على الرغم من أن المجتمع في ذلك الوقت كان يحوي الكثير من العظماء والمميزين، والذين صاروا بعد البعثة من خيرة الصحاب لخير الأنبياء. عبقرية محمد العسكرية. على الرغم من وضوح الفصل لمحتواه، إلا أنه أسهب في بداية هذا الفصل في توضيح أسباب لجوء المسلمين إلى القوة، ثم بدأ في سرد جوانب القوة العسكرية والأمنية للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، مقارنا إياه بنابليون بونابرت، على افتراض أنه واحد من أفضل القادة العسكريين في العصر الحديث. في هذا الفصل من ملخص كتاب عبقرية محمد ستتعرف على مصطلحات شيقة مثل الأوامر المختومة، الاستطلاع، المخابرات، الحرب قدعة، وغيرها من المصطلحات، مع ذكر أمثلة وأحداث ارتبطت بها. عبقرية محمد السياسية. فإذا كان شأن الحرب شديد فشأن السياسة أشد. إذا اعتبرت الحرب علامة على حسم القول وإجماع الأمر، فشأن السياسة هو التردد والتذبذب، وأخذ الكثير من الحقوق بدون إراقة الدماء. ولكن بحسن استقراء الأحداث والتفاوض مع الخصوم لتحقيق أقصى المنافع، وبدون التنازل عن المبادئ. عبقرية محمد الإدارية. من السهل للغاية أن تجد قائدا إداريا فذا في مجتمعاتنا الحديثة القائمة على التنظيم والكثير من البيروقراطية، ولكن أن ينشأ إداري فذ في مجتمع اعتاد الفوضى كنظام حياة، فتلك هي العبقرية حقا. البليغ. يناقش هذا الفصل فصاحة الحبيب صلى الله عليه وسلم في المجيء بجوامع الكلم، فيبسط الكثير من الأمور في القليل من الكلمات، مع ذكر أمثلة في غاية الروعة والبيان. محمد الصديق. ليس الصديق لأصحابه، وليس الصديق لأصحابه وذوي الرأي والكلمة والشأن في مجتمع مكة والمدينة فحسب، ولكنه ذلك الصديق الذي يصادق كل من حوله حتى خدمه. محمد الرئيس. هذا الفصل على الرغم من قصره ولكنه يصف كيف أحبه أصحابه صلى الله عليه وسلم، وكيف رباهم الحبيب، إذ كان يندمج فيما بينهم وكأنه واحد منهم، فلا يختلف نشاطه عن أنشطتهم ولا مشاركته عن مشاركتهم، ومع ذلك يحفظ كيان وهيبة الدولة الإسلامية ورئيسها. ثم ينتقل الكاتب بسلاسة إلى النبي صلى الله عليه وسلم في حياته الشخصية، فيبدأ في الدخول في بيته وعلاقته الخاصة والمقربة، حتى تتعرف أكثر على الحبيب صلى الله عليه وسلم. الزوج. يبدأ الكاتب في وصف حال المرأة أولا بين الناس في الجاهلية وفي الحياة الغربية الحديثة، فتجد ويا للعجب تشابه كبير بين الحالين في التعامل مع المرأة. ثم جاء الإسلام فأعلى من شأنها وقدرها، وجاء الرسول صلى الله عليه وسلم فعلم البشرية جمعاء كيف يعامل الزوج زوجته. الأب.
جانب آخر من الجوانب الروحية التي قد لا ينتبه إليها الناس في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، إذ كان نعم الأب لأبنائه ونعم الأب لأصحابه. السيد. كيف يعامل الناس الخدم الآن؟ لا أقول بعطف، ولكن معاملة أهي حسنة أم سيئة؟ وكيف تكون تلك المعاملة حين يكون السيد هو رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ حقا لقد كان رحمة للعالمين. العابد. كيف علاقته بربه وكيف كان ينظر إلى الكون من حوله؟ إن العبادة بمدلولها القاصر ليست قاصرة على الشعائر الظاهرة للصلاة، فالعبادة روحية وعملية وتأملية. أنت مطالب بعبادة الفريضة الظاهرية وتطبيق تعاليم الإسلام كعبادة عملية، ثم الخلوة بربك في مساحة من الوقت لتتأمل كونه وتشبع قلبك بالخشوع والتأمل في كونه وعظمته. الرجل. كيف كان بين أصحابه وكيف كان بين أصدقائه؟ هذا الفصل من أحب الفصول إلى كل من قرأ هذا الكتاب، ففيه من اللطائف والطرائف التي تشتاق إليها النفس. محمد في التاريخ. كيف يرى التاريخ محمد صلى الله عليه وسلم، وكيف ينظر إليه كتاب وأدباء ونقاد الغرب، وكيف هو في التاريخ الإنساني؟ ثم يختم الكاتب عباس محمود العقاد هذا الكتاب الرائع بمشهد الغار مع صديقه الصديق أبو بكر الصديق، ويروي أنه أعظم مشهد في التاريخ. وإلى هنا قد انتهى هذا التلخيص. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. شكرا لكم أصدقائي.